मुझे चिंता नहीं है। FIR लिखी गई वापस की कोई बात नहीं। मैं दोहराता हूँ जी बात को, पूरी धरती को। देखिए فيا جاهلا بهندوسيتك أليس إلهك هو الاغتصاب؟ افتراض أن ذات الخالق هو ذات المخلوق هذا هبل عقلي. الفيدا تنفي تماما وحدة الوجود. الفيدا تنفي تماما الهندوسية الحالية. الكتاب اسمه الهندوسية في ميزان تعاليمها الأصلية والعقل والفطرة السليمة. الكتاب باللغة العربية في أول رابط في وصف الفيديو وفي أول تعليق. وأما عقليا فليس في العقل ما يمنع من زواج ليس فيه ضرر. فوالله العالم اليوم يحتاج إلينا أكثر مما نحتاج إليه بكثير. ثقافتنا المعاصرة لا تصلح أصلا للقياس عليها. عن وهب بن منبه قال: مجلس يتنازع فيه العلم زي هذا الدرس أحب إلي من قدره صلاة، لعل أحدهم يسمع الكلمة فينتفع بها سنة أو ما بقي من عمره. السلام عليكم. واحد بيعبد الحشرات الزاحفة حرفيا، يتطاول على مقام النبي محمد صلى الله عليه وسلم. هنشوف في الأول لماذا الهندوس بيعبدوا الحشرات والبقر، وفي آخر الحلقة إن شاء الله جواب شبهة زواج النبي محمد صلى الله عليه وسلم من عائشة رضي الله عنها. فسريعا كده، الهندوسية فيها حاجة اسمها وحدة الوجود، ودي معناها أن الإله عندهم يحل في الطبيعة، يحل في المادة، يحل في الكائنات الحية. وحدة الوجود اللي هي البانثيزم. وعشان كده الهندوسي مش بس بيقدس البقرة، لا طبعا، بيقدس أي حاجة، يقدس الحشرات الزاحفة. يجي بقى شخص بيؤمن بوحدة الوجود ينكر زواج النبي محمد صلى الله عليه وسلم من عائشة رضي الله عنها، وبيسمي هذا الزواج اغتصاب. فيا جاهلا بهندوسيتك أليس إلهك هو الاغتصاب؟ أليس إلهك حالا في كل شيء وهو كل فعل؟ إلهك هو الحشرة وهو الفأر وهو النبات وهو الحيوان وهو السرقة وهو القتل. إلهك هو كل حاجة مادية، صح ولا غلط؟ فكيف تنتقد أي فعل أصلا؟ يعني أنت بتؤمن بوحدة الوجود، تؤمن بالجنون حرفيا، وجاي تنظر علينا. وحدة الوجود فيها كمية إشكالات عقلية فظيعة. إذا كان الإله يحل في كل شيء، فما معنى أن أمارس طقوس حتى أتوحد مع هذا الإله؟ مش هو أصلا حل فيا؟ ليه مثلا بتمارس اليوجا أيها الهندوسي؟ على فكرة اليوجا ما هياش رياضة كما يصور دعاة العلاج بالطاقة في بلادنا. اليوجا عقيدة هندوسية عبارة عن القيام بجلسات معينة حتى يتوحد الهندوسي مع الإله. The whole technology of yoga is just about this, transforming yourself from being just a piece of creation to the Creator Himself. This is not in search of God. This is in search of becoming a God. This is not in search of divine. This is in search of becoming divine. Please understand, yoga is ritual. This is one of the important revolution statement I am making. Anybody who says yoga is spiritual, they are thieves, trying to steal yoga from Hinduism and sell it, market it, package it to the modern mind. Yoga has religion, it is Hinduism. فاليوجا عقيدة هندوسية وثنية لا علاقة لها بالرياضة. فالسؤال هنا، كيف تريد أن تصل لشيء هو أصلا يحل فيك؟ الإشكال الثاني، الزلات والخطايا في الهندوسية هي ذات الإله، لأن الإله بيحل في كل شيء. طيب لماذا الإنسان سواء هندوسي أو غير هندوسي بيسعى لفعل الخير ونفسه يعمل الصح حتى لو كان دايما غلط؟ لو كان الإله أيها الهندوسي بيحل في الغلط وبيحل في الفاحشة لما عرفنا إن هو غلط ولما صارت فاحشة. كل البشر بيحاولوا يعملوا الصح لأنهم يعلمون أن هذا هو الحق. لو كانت وحدة الوجود صحيحة لاختفى معنى الصواب والخطأ أصلا. إشكال ثالث،
الاعتقاد بوحدة الوجود لا يجيب عن سؤال: من أين أتى هذا العالم؟ افتراض أن ذات الخالق هو ذات المخلوق هذا هبل عقلي. كيف يؤدي الشيء لحدوث نفسه إذا لم يكن هو قد حدث بعد أصلا؟ هبل عقلي، وجاي تنظر علينا جتخيبة. إشكال رابع: من الثابت علميا أن الكون بكل ما فيه حادث. الكون بكل مادته وطاقته وزمانه ومكانه حادث، ظهر بعد أن لم يكن. دي حاجة ثابتة علميا. لو كانت وحدة الوجود صحيحة فالمفروض إن هذا الكون يكون أزليا. المفروض على الأقل تكون المادة أزلية، لكن العلم يقطع بأن المادة والكون بكل ما فيه أتى فجأة. الكون محدث علميا، يعني وحدة الوجود غلط علميا. يعني لابد من خالق ليس حالا في المادة قام بإيجاد العالم والمادة. إشكال خامس وأخير وخطير: الفيدا، الكتب المقدسة الهندوسية، تؤكد أن هذا العالم مخلوق وله بداية. للأسف الهندوسية الحالية لا علاقة لها بالفيدا إطلاقا. الهندوسي بيكفر بكتابه المقدس حتى يصير هندوسيا. في الفيدا الله مستقل عن خلقه، لا يحل في أحد من خلقه. تقول الريك فيدا: يا الله، الشمس والعالم كلاهما لا يقدران أن يحيطاك ويسعاك. وتقول الريك فيدا أيضا: خالق الليل والنهار، رب كل شيء. شايفين الكلام الحلو؟ شايفين بقايا النبوات في الفيدا؟ الفيدا تنفي تماما وحدة الوجود. الفيدا تنفي تماما الهندوسية الحالية. الهندوسية النهاردة عبارة عن شوية تأملات هبلة أتت للنساك الهندوس لحظة جلسات اليوجا والتأمل السكوني. يقعد الناسك الهندوسي في جلسات اليوجا، جلسات شكلها أهبل أصلا، وناسك هندوسي تاني يبدأ يمارس التأمل. والتأمل عند الهندوس ما هوش تأمل، وإنما عبارة عن جلسات سكونية يسكت العقل عن التفكير. Silence your mind during yoga. بعد وقت من هذه الجلسات، وبعد تسكين العقل عن أي تفكير، وبعد الانقطاع عن أي أكل طبعا أثناء هذه الجلسات، بيقل الجلوكوز اللي رايح للمخ. بعد فترة بتبدأ تحصل هلاوس عند الناسك الهندوسي. ده طبيعي، طبيا طبيعي يحصل، لأنك في وضعية سكون تام وتسكين للعقل عن التفكير، والجلوكوز اللي رايح للمخ قل جدا، فبتبدأ تحصل هلاوس لهذا الناسك الهندوسي، وهو يفكرها تأملات، فيجعل هذه التأملات دينا. ومن هنا ظهرت المشاكل الهندوسية الغريبة اللي عندهم، زي وحدة الوجود، وزي تكرار الولادات، وزي الكارما، وزي كل هذه الخرافات. الشيطان بيلعب بعقولهم، وعشان كده هذه الجلسات طبيا تعجل بالألزهايمر. النهاردة علميا لا فرق بين الخواطر التي تأتي أثناء ممارسة التأمل الهندوسي الذي يروج له دعاة العلاج بالطاقة في بلادنا. لا فرق بين الخواطر التي تأتي أثناء هذه التأملات وبين الأوهام الناتجة عن هلاوس مرضية. الهندوسية موضوع كبير، ومشروع دعوة إلى الله عز وجل يسير. أنا شرحت إشكالات الهندوسية الكثيرة في هذا الكتاب. قمت في هذا الكتاب بمحاكمة الهندوسية للفيدا، وحاكمت هذا العقل، وحاكمتها لدين الأنبياء التوحيدي، والذي ما زالت آثاره موجودة في الفيدا. الكتاب اسمه الهندوسية في ميزان تعاليمها الأصلية والعقل والفطرة السليمة. الكتاب باللغة العربية في أول رابط في وصف الفيديو وفي أول تعليق، والكتاب أيضا بفضل الله متاح الآن باللغة الإنجليزية في الرابط الثاني في وصف الفيديو وفي التعليق. انشروا مشكورين الكتاب باللغة الإنجليزية في المجموعات الخاصة بهم، انشروه بين الهندوس. الناس دي تجرأت علينا بضعفنا وخلودنا إلى الأرض وتركنا للدعوة إلى الله عز وجل.
لازم يكون عندك مشروع دعوة إلى الله سبحانه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه شيء حتى ترجعوا إلى دينكم. فطول ما احنا بعاد عن الدين، بعاد عن الدعوة إلى الله سبحانه، سوف يتسلط علينا عباد الأوثان من كل مكان. كل يوم هتلاقي حد مستهيفنا، يتجرأ على مقدساتنا، يتجرأ على ديننا، يتجرأ على نبينا صلى الله عليه وسلم، يتجرأ على شريعتنا وعلى قرآننا وعلى كعبتنا. قوتنا في عودتنا لديننا، قوتنا في إيماننا، قوتنا والله في دعوتنا إلى الله سبحانه. الحل العملي للهجمة على الإسلام التي نراها اليوم والله هو هذا: خلي عندك هم مشروع دعوة إلى الله سبحانه. ناس تدعو الهندوس إلى الله، ناس تفرغ نفسها لتعلم لغاتهم حتى تدعوهم إلى الله، ناس تتكفل بمن يدعوهم إلى الله عز وجل. هذا هو الحل. لازم تكون الدعوة إلى الله عز وجل أكبر همك وأكثر ما يشغلك. وكيف أطور نفسي دعويا إلى الله عز وجل كل يوم؟ بهذا مكن الله سبحانه لسلف هذه الأمة، وبهذا نعود لما كانوا عليه، سنة الله التي قد خلت من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا. ندخل بقى على الشبهة التي طرحها عابد الحشرات حول زواج النبي محمد صلى الله عليه وسلم من عائشة رضي الله عنها. والسؤال البديهي الأول: ما المانع عندك أصلا من هذا الزواج؟ لفترة قريبة كان سن الزواج في الهند 10 سنوات. زواج البنت في الهند عند سن 10 سنوات زواج صحيح قانونيا ودستوريا لغاية من سنوات قريبة. فهل الهند كلها كانت تمارس الاغتصاب عبر كل تاريخها أيها البهلوان؟ طبعا مؤخرا لما رفعوا سن الزواج في الهند الفواحش والجرائم انتشرت بصورة مرعبة. المشكلة إن الهندوس عندهم حاجة اسمها تكرار الولادات، إن الإنسان بيولد في جسد آخر كل شوية. وطبقا لمفهوم تكرار الولادات في الهندوسية واللي أنا شرحته في كتابي بالتفصيل، فالهندوسي هيخلص كده كده مع الوقت. فهذا يبرر لارتكاب أي فاحشة، ما هو كده كده هيخلص. الفكرة دي خلت الهند النهاردة من أعلى دول العالم في معدلات ارتكاب الجريمة والاغتصاب، ولا يسبقهم في معدلات ارتكاب الجريمة العالية إلا الدول اللي فيها نسب ملاحدة عالية. السؤال الثاني: هل كان في زواج النبي محمد صلى الله عليه وسلم من عائشة رضي الله عنها مانع شرعي أو مانع عرفي أو مانع صحي أو مانع عقلي؟ أما شرعي فالنبي صلى الله عليه وسلم هو المشرع، فكيف يكون هناك مانع شرعي؟ وأما عرفي فلم يعب عليه أشد الناس له عداء وأكثرهم له ترصدا، لم يعيبوا عليه زواجه صلى الله عليه وسلم من عائشة رضي الله عنها. محدش من كفار مكة اعترض على هذا الزواج أو استنكره. وأما صحي فمن شروط الزواج في الإسلام ألا ضرر ولا ضرار، يعني لو تضررت ابنة 20 سنة من الزواج لم يجوز في الإسلام تزويجها. ومن شروط صحة الزواج في الإسلام أن تبلغ الفتاة السن التي تكون فيها أهلا للاستئذان ثم تستأذن، وألا يحصل بنكاحها ضرر. قال الله عز وجل: حتى إذا بلغوا النكاح، فهناك سن وطبيعة نفسية وجسدية وعقلية لبلوغ هذا النكاح. وبالتالي فعائشة رضي الله عنها من البديهي أنها وصلت لهذا السن، وكما ورد عنها في الأثر كانت قد شبت شبابا حسنا. ولذلك تقول عن نفسها رضي الله عنها: إذا بلغت الجارية 9 سنين فهي امرأة. فهي تخبر رضي الله عنها أنها بلغت بلوغ النساء. يكفي أن تعلم أنها كانت مخطوبة لجبير ابن مطعم قبل أن يخطبها النبي صلى الله عليه وسلم. إذن هي كانت في سن صالحة للزواج في عرف أهلها وبيئتها.
بل لم يخطبها صلى الله عليه وسلم إلا بعد إشارة امرأة عاقلة من قومه، خولة بنت حكيم رضي الله عنها، أشارت إليه صلى الله عليه وسلم بأن يتزوج عائشة. لما ماتت خديجة رضي الله عنها، جاءت خولة بنت حكيم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: ألا تزوج؟ وأشارت إليه بعائشة، قالت: عائشة بنت أحب خلق الله إليك. ولما ذهبت لتخطبها للنبي صلى الله عليه وسلم، قالت أم رومان أم عائشة: إن مطعم ابن عدي كان قد ذكرها على ابنه، يعني اتقدم لها ابن مطعم ابن عدي. فذهب أبو بكر الصديق رضي الله عنه إلى المطعم، فقال أبو بكر للمطعم: ما تقول في أمر هذه الجارية؟ يعني الجبير ابنك هيخطبها ولا لا؟ فأقبل المطعم على امرأته فقال لها: ما تقولين؟ فأقبلت على أبي بكر فقالت: لعلنا إن أنكحنا هذا الفتى إليك تصبئه وتدخله في دينك، لو تزوج الجبير من عائشة لعلك جعلته يسلم. فأقبل عليه أبو بكر فقال: ما تقول أنت؟ يعني هل أنت بتقول زي زوجتك ولا لك قول آخر؟ فقال: إنها لتقول ما تسمع، يعني أنا زيها، نفس الموقف. فقام أبو بكر وليس في نفسه من الموعد شيء، خلاص ليس هناك التزام في رقبة أبي بكر للمطعم ابن عدي، فخطبها النبي صلى الله عليه وسلم. إذن عائشة يوم أن بنى بها النبي صلى الله عليه وسلم كانت أهلا للزواج يقينا، إذن فصحيا ليس هناك مانع من هذا الزواج. وأما عقليا فليس في العقل ما يمنع من زواج ليس فيه ضرر، إذن فهذه شبهة ليس لها معنى. أضف إلى ما سبق عجيب حكم زواجه صلى الله عليه وسلم من عائشة. عائشة رضي الله عنها هي أعظم رواة الحديث في تاريخ الإسلام من النساء، ولم يسبقها في عدد الأحاديث المروية عن النبي صلى الله عليه وسلم من الرجال إلا 3: واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. فهي رضي الله عنها ناقلة الفقه من بيت النبوة إلى الأمة، وليس في الإسلام امرأة أعلم منها بالإسلام. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. قال أبو موسى الأشعري رضي الله عنه: ما أشكل علينا أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث قط، فسألنا عائشة إلا وجدنا عندها منه علما. لم يكن في الناس كما يقول السلف أعلم بالقرآن ولا حلال ولا حرام ولا شعر ولا بحديث العرب ولا نسب من عائشة رضي الله عنها، فهي حملت العلم وبلغته لأجيال من بعده صلى الله عليه وسلم. لو كان عابد الحشرات هذا سمع حديث أم زرع الذي قالته عائشة رضي الله عنها للنبي صلى الله عليه وسلم، لعلم أنه أمام إحدى فقيهات العالم. أتحدى أي شخص أن يعرف مفردات حديث أم زرع، يعرف معناها من غير أن يعود لمعاجم اللغة. حديث أم زرع أحد كنوز لغة العرب، أحد عيون الأدب والبلاغة. هذا الحديث روته عائشة للنبي صلى الله عليه وسلم، فهي فقيهة عالمة لغوية عابدة رضي الله عنها. عاوزكم تشوفوا شرح هذا الحديث للشيخ الحويني، رائع. هنا نقطة أخيرة أختم بها الرد على هذه الشبهة. زمان كانوا بيجوزوا البنات بدري، ده الطبيعي للولد والبنت، لكن دلوقتي يقول لك البنت تخلص دراسة، تخلص جامعة. قديما لم يكن لا هناك جامعة ولا دراسة نظامية، فالبنت بلغت وعقلت وتقدر تكون أم، فما المانع العقلي من تزويجها؟ ده هو الطبيعي أصلا إنها تتجوز على طول. وكل ما المجتمعات بتأخر سن الجواز كل ما الكلاكيع بتزداد عند الولد والبنت. فاحنا ما ينفعش نخلي المجتمع المعاصر هو المعيار. ثقافتنا المعاصرة لا تصلح أصلا للقياس عليها، دي ثقافة مشوهة مليانة كلاكيع، مليانة أزمات نفسية وشعور بالاغتراب والعدمية والعبثية. فدي ثقافة والله لا تصلح للقياس عليها أصلا.
يعني أنت متخيل الدراما التركية والدراما الكورية والبي تي اس والكيباب وكيف شحنت عواطف البنات، والبنت ما ينفعش تتجوز إلا لما تخلص جامعة، فبتفرغ الشحنات العاطفية الزائدة في علاقات عاطفية فاشلة تافهة ويتم استغلالهن عاطفيا، والولد بيقضي سنوات من المعاصي إلا من رحم ربك حتى يظفر بزواج طاهر عفيف. متخيل ثقافة مليانة بهذه الكلاكيع النفسية تصلح أصلا أن يقاس عليها؟ فأنا دايما بقول إن أصل شبهات المعاصرين هي قياس على ثقافات معاصرة فيها ما فيها من المشاكل لا تصلح أصلا لأن يقاس عليها. مش حابة أطول عليكم، لكن اقرأوا دينكم جيدا، افخروا بشرع ربكم عز وجل، تعلموا الدين الصحيح، اعزموا على مشروع دعوة إلى الله عز وجل، فوالله العالم اليوم يحتاج إلينا أكثر مما نحتاج إليه بكثير. العالم اليوم يعيش تشوها نفسيا مدهشا، عالم يملأه الاغتراب والشعور بالعبثية والعدمية، عالم حرفيا يبحث شبابه وبناته عن طريق ثالث، فدلوا الناس على هذا الدين، قدموه لهم كما أوحاه الله لنبيه. والله لا نجاة إلا بشرع رب العالمين، ولن يعرف العالم شرع رب العالمين إلا بالدعوة إلى الله عز وجل وتبليغ الدين للناس. أصلحنا الله وإياكم لنشر دينه ولدعوة الناس إلى هذا الحق المبين. ألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين